السلام عليكم. في هاد لا فيديو توجور في السلسلة تاعنا تاع فيديوهات المبتدئين لوجيكوم. خدمنا أشا، فونت اي كاس. إن شاء الله التالية فيهم سي لا sauvegarde. Comment sauver vos données. Alors في هاد لا فيديو هادي سبيسيالمون بور لا كاس. الوغ قبل ما نقلعو ان شاء الله نحكي لكم شويه على لاكاس. لاكاس سي كوا؟ لاكاس سي القجر تاعي تاع دراهم، كاش. نهضرو توجور كاش اسباس. هادي واش خلصنا الفورنيسور، واش خلص الكليون، يروح ديريكتومون لاكاس اوتوماتيكمون في لوجيكوم. دوكا واش نزيدولو لي كونت، تسمى حاجه تاع حاجة زيادة على لا فونت et l'achat. C'est les comptes, c'est les charges, soit des comptes c'est des charges ولا سلفيات دراهم ولا ليسونسيال. كلش اللي توشي دراهم، اللي توشي القجر تاع لاكاس تاعي لازم نجستيفيه. توت سوم تخرج من لاكاس ولا تدخل في لاكاس لازم تكون جستيفيه. بون achat فونت هادي سي اوتوماتيكمون تندار. دونك حنايا نزيدو لها مانيوالمون، نخدمو لي كونت تاعنا خدمة نقية، شجرة مليحة بور بلوس دو ديتاي، باش تعطينا بلوس دو ديتاي. ان شاء الله فان دو لاني ولا فان دو موا ولا فان دو سيمان نقدر ندير اون بتيت اناليز. واش دخلت دراهم، واش خرجت فيغ لو فورنيسور، واش خرجت شارج دراهمي. يكون توجور عندي اون بتيت اناليز. توجور نهضرو على لا باز، باسكو في لا جيستيون دو لا شارج، في لا جيستيون دي شارج كاين بلوس دو ديتاي في لوبسيون تاع جيستيون دي شارج. حنا ما نهضروش على جيستيون دي شارج، نهضرو على حاجه سامبل باز بور ان كليون لوجيكوم ديبيوتون يقلع بلا كيس سامبل، بلي شارج سامبل، بور افوار ان ديتاي تانيك سامبل. بعد ان شاء الله بالا سويت يقدر اتو مومون ينفيستي باش يروح لا جيستيون دي شارج. الوغ باش نبداو دي زيكزامبل، نروحو لا تريزوري، نروحو كاس، لا كاس برينسيبال لو 31 لو 13 vers au 32 فاليدي. لا كاس تاعي اي فراغ ما فيها والو، نغلق. نروح لاشا، نديرها فورنيسور. عندي صال دالفين نديرها في 3، عندو 139 250. يجي الفيرسيلو par exemple 80 000. je valide, c'est bon. بقاتلو solde 59 250. toujours l'exemple تاع دراهم، نريحو في l'exemple تاع دراهم. facture de vente عندي احمد راني نسالو 146 610 نديرها في 3. اوكي verser يعطيلي 100 دينار. Très bien, بقاتلو 46 610. donc c'est automatiquement نروح لا فونت فلا كاس تريزوري كاس، ندير هنايا فاليدي، يخرج لي دالفي انا عطيتلو 80 000 واحمد عطالي 100 000. دونك باقي لي في لاكاس 20 000 دينار. لازم نجبد القدر تاعي نصيب فيه 20 000 دينار. اوكي هادي سي لا تريزوري، سي لا كاس سكي اسباس كاش، يدخل اوتوماتيكمون يجبدهم من عند فورنيسور ولا من عند كليون. بون قبل ما نرجعو نخرجو من لاكاس باش نعاود نرجعو ليها من بعد بوغ بليس دو ديتاي، نروحو لا تريزوري. دوكا لا بنك تانيك نديرو لها ان شاء الله فيديو واحد اخر، باسكو فيها تانيك دي كا تاع لي ريغلومون تاعها سبيسيو. نروحو كونت تري امبورطون. هنايا تكون عندي هنا ندير ريشيرش. هنا لوجيكوم كي يكون جديد ما فيه والو، يكون عندي تو لي كونت. اشا فونت تخدم اوتوماتيكمون بليس لي شارج هادو ينخدموا اوتوماتيكمون في لوجيكوم، ومن بعد نشوفوهم واحد واحد. اوكي الوغ هنايا انا واش نقدر نكمل لوجيكوم.
دونك هنا كل ما يكون عندي توجور هنا توجور يكون عندي لي كونت تاعي ديجا قدامين نجي نخدمهم كيما قلنا دون فاصون مليحة. باغ اكزومبل هنا نديرو توجور لي زيكزومبل، نديرو هنا اجوتي لو كود نحط 1. هنا لو تيب سيت اون بانك غوسيت ديبونس اي غوسيت ديبونس. هنا في لو كا تاعنا نديرو ديبونس. هنا نبداو اكزومبل نديرو فري دو فري نسميهم تيليكوم باغ اكزومبل دو تيليكومونيكاسيون. جو فاليد. هنا عندي في الكونت بارون نحط شارج تري امبورطون، هنايا نحط شارج فاليدي. هنا موراها ندير اجوتي توجور لو كونت 1 لو كود 1 ديبونس نحطو باغ اكزومبل هنايا تليفون 023 75 73 اي 57. توجور وين نروحو نحطوهم تحت فري تيليكوم. جو فاليد. نزيدو ان اوتر اكزومبل 1 توجور في الكود ديبونس نديرو هنايا تليفون 023 75 73 et 60. toujours داخل frais télécom. je valide. ديرو toujours ديرو هنا par exemple ADSL frais télécom. très bien. نروحو un autre cas ajouter toujours un dépenses frais véhicule. tout ce qui est véhicule frais véhicule نحطوهم في لي فري véhicule. très bien. نروحو هنايا نعاود نرجعو charge. je valide. نعاودو نديرو هنا اجوتي. الوغ في الفري véhicule الحاجة اللي تتعاود بزاف سي لو كاربيرون. نحطوه داخل فري véhicule. je valide. نعاود اجوتي ان dépense. هنا نديرو maintenance. هنا نديرو maintenance véhicule. هنايا في توجور نزيدو بتي ديتاي. يقدر يكون عندي بليس دو ديتاي. باغ اكزومبل عندي فري فيكول تحتو يكون عندي دي فيكول باغ اكزومبل ماستر 1 ماستر 2 كونغو ليون. دوك تحت ليون ولا تحت ماستر 1 تحتو نزيدو نحطو كاربيرون ماستر 1 اي مينتونونس ماستر 1. دوك هنايا نديرو اكزامبل اللي عندي فيكول واحد. تري بيان. مينتونونس فيكول داخل في الفيكول. تري بيان. دوك عندي توجور في لو كونت في لي كونت اللي راح اللي نخدمو اوتوماتيكمون في لوجيكوم كاين لو سالير. لو سالير ديجا مخدوم. هنا ندير اجوتي نبدا نخدم لي سالاري تاعي. ندير هنا ديبونس ابورت نجيبدو نديرو احمد باغ اكزومبل نحطوه داخل سالير فاليدي. رابح داخل سالير. نديرو جمال داخل سالير. وعندي لا بوسيبيليتي باش نخدم ان كونت بريفي ولا ليكتور سول ولا ان كونت بلوكي كيما باغ اكزومبل هذا جمال لو سالاري جمال هذا الى كيتي الشركه. دونك نقدر نبلوكي الكونت تاعو باش ما يخرجليش او نيفو د لا كيس كي نكون رايحين نحط دي زاكونت ولا. دونك هنايا ندير ريشيرش نشوف لاربوريسونس تاعي نشوف الشجره تاعي عليك نغلق شارج. توجور لو روبير تاعي كي نغلق شارج ما لازمش تبقى لي اون شارج هنا برا. ما لازمش تبقى لي اون شارج. دوك نديرو ان بتيت اكزامبل. الوغ هنايا نغلقو شارج نحلو شارج. عندي فري دو تيليكومونيكاسيون عندي ADSL اي لي دو فيكس نغلقها. عندي فري فيكول كاربيرون
et maintenance كا véhicule. عندي salaire، عندي أحمد، جمال et رابح. دونك نديرو un petit exemple اللي صرا كيما صرا لربح. نديرو اجوتي هنا، نديرو هنا فخي ديفير. هنا نخليهم عند تولي كونت بار ايرور، نخليهم عند تولي كونت. كي نعاود ندير لو روبير تاعي ندير ريشيرش هنايا، نعاود نروح نشارج نغلقها، يبقى لي فري ديفير هنا برا. دونك هنايا لازم نروح ليه فري ديفير، ندير موديفي هنا، ندير شارج ونفاليديه. مي ا كونديسيون ما لازمش يكون فيه ديجا ان موفمون، ولا فيه ديجا ان موفمون فيه تانيك فيه اون سوليسيون مي فيها شويه خدمه. داكوغ. دونك كملنا لا بارتي كونت اللي فيه نخدمو لا ستركتور تاعنا، نريحو ميم يومين 3 4 نخدمو اون ستركتور مليحه باش تكون عندي لي ديتاي بارا سويت. تقدر تكون عندي لا ماس سالاريال من بعد، تقدر تكون عندي واش صرفت في لا تيلي كومونيكاسيون، اسكو لازم نزيد نصرف باسكو بزاف، واش صرفت في الفيكول اسكو بزاف، راه لا مينتونس تاعو غاليه ماشي غاليه، راه ياكل كاربيرون. دونك هاد الصوالح كاع لي زاناليز هادو يكونوا عندي في لو كا وين يكون عندي بلوس دو ديتاي. داكوغ. دونك كملنا من كونت هنايا. دونك نروحو نعاود نرجعو لاكاس كيما من قبل كيما وين كنا. جو فاليد. هنا عندي دلفي خلصت له 80000 واحمد خلص لي 100000. دونك بقات لي 20000 في لاكاس تاعي. هنايا ندير اجوتي، نروح لو كونت سوا بلاسوري نكليكي هنا ديريكتومون. قال جاتني فاتورة تاع هاد التليفون. في لا ديزينياسيون نقدر نماركي لا بيريود، ندير هنايا 01 تيري 02 6 février slash 2021. نحطو 5000 دينار. هاديك يتنحى تاعنا بقات لي في لاكاس 15000 دينار. نعاود ندير هنايا اجوتي، نديرو كاربيرون. دونك فوا تكون عندي لاربوريسونس ولا الشجره تاعي مليحه، ما يهمنيش انا سي تري سامبل دو ريشيرشي ان كونت. ما يهمنيش انا وين راهو هاد الكونت، اسكو راه داخل فري فيكول سونس ندير عليه لا ريشيرش، نحوس عليه ونماركي واش صرفت. قال 700 600 دينار جو فاليد. دونك عندي توجور 14400 في لاكيس تاعي. نكمل توت لي شارج هادو كملتهم. كملت لي الشارج هادو. دونك تبقى لي 14400. اسكو في القجر تاعي كاين 14400 ولا لا؟ هذا هو. الناس بزاف تسقسي علاش ماش تخرج لي لاكيس. انا نقول له في لاكيس ماشي خدمه لوجيكوم يعطيلك تلفي عطيت لي 80000 الكليون خلص 100000 ورفدت 5000 بوغ تليفون واسترفدت 600 دينار بور لو كاربيرون. هنا تحبس خدمته لوجيكوم. دونك لازم لو كيسي هو اللي يتحاسب على هذيك لا ديفيرونس. دونك يحوس وين راحت لا ديفيرونس يماركيها هنايا. تري بيان. بصح لا ديفيرونس ما لازمش نخليوها، تبقى تكون ديفيرونس ربي تاع 3 ملايين 10 20 ليسونسيال يليق نخدمها له. يليق نخدمها لازم نفيناليزيها هنا في لاكيس عندي تاع اليوم تاع لو 13 2 لازم نكمل معاها. دونك كي نكمل لا جورني يحسب لاكيس تاعو لو كيسي واش يصيب عنده 13850. واش يحط نروح اوتي هنايا يروح لايكار تريزوري يدير كالكولي ليكار. هنا يحط واش صاب زياده ولا نقصان. لو كان حط 13860 دينار هذا هو الصوت في لاكيس ريال. جو فاليد. هنا ونحلي اوتوماتيكمون 540 دينار كوم شارج وحطها ديريكتومون سي اون شارج سوا زياده سي اون شارج نيجاتيف تما تولي تاع بروفي ولا بيرت في لو كا تاعنا هذوك. بون كاينه تانيك توجور في لا جيستيون لا تريزوري كاين لا بوسيبيليتي دافوار بليزيور كاس. دونك اكطويلمون في لا باز عندي اون كاس، نقدر تكون عندي بليزيور كاس. نقدر ندير
الترانسفير. باغ اكزومبل هنا عندي 13860 ولا 13 مليون ولا 130 مليون ما يهمنيش. اون بارتي لازم نرفدها نحطها في الكوفر، لازم ندير ان ترانسفير فيغ لو كوفر باش يتنحى منا ويحط اوتوماتيكمون في لو كوفر، باش تولي عندي اون جيستيون اون فري جيستيون دو لا تريزوري. يكون عندي 1 مليون في دينار في الكوفر، 2 مليون في الكوفر ميزون، في لا كيس 1 في لا كيس 2 في لا كيس 3 بار اوتيليزاتور ولا بار كيس في لا سوبيريت ولا في لي غروسيست. دونك هنا هادي سيتي اون اوبسيون من بعد ذلك نهضروا عليها. دونك انا في هاد لوكا نكتفيو هنايا لا كيس خرجت لي 13860 كيما راهي عندي في القجر. دونك اوتوماتيكمون نكيتي غدوة من داك ندخل في لاكيس، نروحو لاكيس تاع لو 14. دونك سي 14 سي لو 14 جو فاليد، تبقى لي لاكيس فيها 13860. دونك اون فوا ان كليون كيما حمد هذا زاد دار انفيرسمون في لو 14 20000 دينار جو فاليد. توجور عندي لا بوسيبيليتي نعطيلو هنايا ان روسو في بايمون. هنا نعاود نرجع لا تريزوري توجور تاع لو 14 جو فاليد. عندي 33860 تسمى عندي لو سولد لونسيان سولد تاع البارح بليس واش انكيشيت اليوم. نزيد نكملو توجور اوتي اجوتي، نكمل لي شارج هذوك. تري بيان. توجور عندي اون بوسيبيليتي باش نعرف شحال عندي دراهم في لاكيس ا تو مومون بإون توش سي اف 4. نحط اف 4 نتوش لا توش اف 4 تعطيلي ديريكتومون شحال عندي دراهم في لاكيس ديريكتومون 33860 اللي شفناها من قبل. ولا هاد لو كليون هذا عنده ملتي كاس تكون عنده لي زوتر كاس، كل كاس شحال فيها دراهم ويعطيك التوتال تاع الليكيديتي ولا تاع الكاش اللي عندك في الشركة. والسلام عليكم، ان شاء الله نتلاقاو في فيديوهات واحدة اخرى. مرحبا بكم.